بابا خليله، خليه ينطيني مصاري اطلع لألمانيا. مش عم تحدي والله سابوه سمعنا عم تجيب سيد المصاري اللي طلعنا من البيت. يا ماما شو بدي اعمل؟ رفقاتي كلهم باوروبا الا انا هون. يا ابوي اجا، دير بالك تحكي شي قدامه. يلا يلا، وين الكاميرا؟ الله العافية يا ابن عمي. الله يعافيك يا بنت عمي، والله اليوم تعبان وهلكان، ينعل ابو شغل على ابو ساعته. ابن عمي اسمه سنة جديدة، ابننا بيطلع لأوروبا. وليه انا عندي كم ليرة بدي اخذها نضل يطلع لأوروبا ويشتغل هناك. يا عم ابو الهنا، يا ابو الهنا، يا عم ابو الهنا، يا عم ابو الهنا. يا رب مين عم يدق الباب علينا هلا؟ يا عم ابو الهنا، سمعت اخر خبر ابنك صاير باوروبا؟ شو عم تحكي يا ابني؟ شو ابني صار باوروبا؟ مشلك مشلك. الله ابني، يا الله ابني راح على اوروبا وخذ المصاري وبعت السيارة وبعت البيت، والبيت اللي كان ملكي صار استاجرته اجار. يا عم ابو الهنا، يا عم ابو الهنا. يا الله مين يدق الباب علينا؟ يا عم ابو الهنا، سمعت اخر خبر؟ سمعني لا خبرك ولا خبر، وهي المصاري خذ شوفي كمان. هاي الله الله لا يسمعني، الله لا يسمعني لا خبرك ولا خبر، وهي المصاري اخذها وروح. شوفي كمان. يا عم ابو الهنا، ما سمعت اخر خبر؟ ابنك حول لك 20,000 دولار. شو 20,000 دولار؟ عليك يا ابني، والله كنت تعرف مصلحتي اكثر مني، اكثر مني. هاي حولت لي 20,000 دولار، الله يرضى عليك.